السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. إن شاء الله تكونوا بخير. جبنا لكم فيديو جديد بإذن الله عن الأوند فيبراسيون تاع السومستر 1. دونك ريزيمي أوند اي فيبراسيون. دونك عندك قوانين أولية لازم تحفظهم. عندك لينيرجي سينيتيك، عندك U C est égal à 1 demi mv au carré. دونك U C est égal à 1 demi m x u point au carré. هذه x u point معناها مشتقة تاع x. دونك x شنو هو؟ x هي المسافة. دونك مشتقة المسافة هي السرعة. علاش حنا نسحقو اكس؟ باسكو من بعد في المعادلة التفاضلية هذه راح نسحقو الاكس، ما نسحقوش الفي ولا التسارع، نسحقو الاكس. دونك اكس بوان او كاري بور هذه بور اون موفمون دو ماس، كي تكون عندنا حركة تاع جسم. والزاوجة عندك او سي ايتيكال ان دومي جي تيتا بوان او كاري افيك جي ايتيكال ام ال او كاري. هذه نستعملوها كي تكون عندنا موفمون روتاسيون، حركة دورانية. باسكو هاد الطيطة هادي هي الزاوية الزاوية ولا سرعة الزاوية. هادي زاوية طيطة وحدها زاوية، بصح كي نديرو تيتا بوان معناها المشتقة تاع الزاوية. لما نزيدو نشتقوها يعني تيتا دو بوان راح تولينا تسارع الزاوية. عندك المسافة، السرعة، التسارع. دونك حاجة الزوجة اللي لازم تعرفها هي لينيرجي بوتونسيال. او بي est égal à ام جي اش. كيف هادي بور لا ماس ام كتكون عندنا كتلة تطلع ولا تهود. دونك تكون عندنا واحد الاش، واحد الفرق تاع الارتفاع بين المرحلة الأولى والمرحلة الثانية. دونك يكون عندنا واحد الاش تغير، دونك نديرو ام جي اش. والحاجة الزوجة او بي est égal à ان دومي كا اكس او كاري. دونك هنا نورمالمون نديرو اكس او كاري، بصح عندنا اكس زيرو بلس اكس تو او كاري. دونك هاد اكس زيرو هادي هو يعطيها لك، صافي بولا عطاها لك كشغل النابض كان عندنا مطوندي من الاول شويه. بار اكزومبل يقولوا في بدايه العمل النابض كان مطوندي واحد شويه، يعني مازال مبديناش نخدمو به بصح كان مطوندي. دونك هذاك الفرق نسموه اكس زيرو باسكو مازال مبديناش نخدمو به. من بعد اللي نبقاو نخدمو به اللي نطونديو حنا هذا هو اكس. صافي كنتو نحسبو شحال طوندا كاع من الاول ملي كان جديد راح نصيبو اكس زيرو اللي كان مطوندي شويه، من بعد نصيبو اكس تاعنا اللي خدمنا بها. دونك نحسبو كلشي حنا اكس زيرو بلس اكس تو او كاري. وهذه كما قلنا نستعملوها بور لي روسور كا نوابض. دونك هذه الحاجه الزاويه. دونك الحاجه الثالثه عندك لينيرجي ديسباسيون، معناها القوه المعيقه، وهذه راح تلقاوها بزاف في التمارين. دونك عندك او دي ايتيغالا ان دومي بيتا اكس بوان تو او كاري. اكس هذه تاع بيتا. دونك الحاجه الثالثه لينيرجي ديكزيتاسيون، اللي هي معناها القوه المعينه. هذه قوه معيقه وهذه قوه معينه. او ايتيغالا ولا دبليو في ايتيغال اف لا فورس فوا دي. لا فورس القوه فوا المسافه. دونك عندك اف دو تي ايتيغالا اف زيرو فوا كوسينوس اوميغا تي الزاوية. دونك حاجة واحدة أخرى لينيرجي توتال لازم تعرفها، هذه نخدمو بها. دونك لينيرجي توتال ايتيغالا او سي بلس او بي. دونك او سي هي لينيرجي سينيتيك و او بي هي لينيرجي بوتونسيال. دونك هنا عندك قوانين لازم تحفظهم. عندك هذا قانون امبورطون. دونك هذا دبليو في سموه لا بولساسيون بروبر ايتيغالا 2 بي سور تي. تي هو الدور، دونك تي ايتيغالا 2 بي سور كيف سور دبليو في. دونك عندك هذه في ايتيغالا ار اي. هادو نستعملوهم في تاع الكهرباء. الشابيتر اللي مور هاد الشابيتر عندك في ايتيغالا ار اي ايتيغالا دي كيو سور دي تي، والفي ايتيغالا دونك ار فوا دي كيو سور دي تي. هادي نستعملوها، هادي منستعملوهاش في هاد الشابيتر، نستعملو في الشابيتر الزاوجة. دونك الوغ هاد القوانين لازم تكون عارفهم باش تبدا تخدم في التمرين تاعك.
دونك هنا عندك هاد المعادلة التفاضلية اسمها ليكواسيون ديفيرونسيال. اكس دو بوان، اكس دو بوان واش هي؟ قلنا اكس هي المسافة، اكس بوان هي السرعة، اكس دو بوان معناها المشتقة الثانية تاع اكس اللي هي التسارع ا بلس دو غاما اكس بوان، اكس بوان عاود السرعة، دونك بلس اوميغا زيرو او كاري اكس السرعة ايتيغال زيرو. دونك هادي دو غاما بلس اوميغا زيرو او كاري هادو كونستون. باغ اكزومبل راح نصيبو اعداد هنا التمرين، دونك هذاك العدد اللي نصيبو هنا ايتيغال دو غاما، وهذا العدد اللي راح نصيبو هنا ايتيغال اوميغا زيرو او كاري. التمارين ان شاء الله راح نعرف كيفاش نخدمو بهاد المعادلة. دونك باش نوصلو لهاد المعادلة كاين 3 طرق، الطريقة الأولى والطريقة الثانية والثالثة والثالثة. دونك بروميير ميثود لازم نحسبو لا سوم دي فورس ايتيغال زيرو، لا لوا دو نيوتن. دونك بور سينيماتيك شغل مكانش حركة، سكون، جسم ساكن، نستعملو لا سوم دي فورس ايتيغال زيرو. من أجل عندنا حركة بور اون موفمون، عندنا سيستم في حركة فيه ان فيبراسيون، دونك نستعملو لا سوم دي فورس ايتيغال ام ا اللي هي ام متبدلش. دونك ا نجمو نكتبوها هي المشتقة تاع في، دونك هادي بوا هي المشتقة تاع في، زيد نقدرو نكتبوها المشتقة الثانية تاع اكس اللي هي التسارع. دونك هذه الطريقة الأولى. نروحو للطريقة الثانية. دونك لا دوزيام ميثود اسمها لا كونفرساسيون دو لينيرجي، يعني راح نخدمو هنا بالاو توتال. دونك عندنا او توتال ايتيغال او سي بلس او بي ايتيغال كونستون. دونك المشتقة تاع او توتال هي المشتقة تاع كونستون، المشتقة تاع كونستون ايتيغال زيرو. دونك المشتقة تاع او توتال بارابور طون ايتيغال زيرو. دونك المشتقة تاع او توتال كوا هي المشتقة تاع او سي بلس او بي. دونك لا ديريفي او سي بارابور دي تي بلس لا ديريفي دو او بي بوتونسيال بارابور دي تي ايتيغال زيرو. راح نخدمو بهادي، يعني راح نخرجو او سي نشتقوها بارابور الزمن بلس راح نخرجو او بي تاعنا نشتقوها بارابور الزمن ونديروها معادلة صفرية ايتيغال زيرو، ومن هادي راح نخرجو معادلة تفاضلية. دونك باقي لنا لا تروازيام ميثود اللي اسمها لاغرانج، وهادي هي افضل طريقة. هاد لا تروازيام ميثود نستعملوها اكثر من الزوجة والاولى، دونك هادي اكثر استعمالا اللي اسمها لاغرانج. دونك لا تروازيام ميثود دو لاغرانج عندك قانون سموه ال ايتيغال تي موان في. دونك نحفظو هادي ال ايتيغال او سي موان او بي، ال ايتيغال او سي موان او بي. دونك هادو قاع ماركاين عندك ال ايتيغال او سي موان او بي. دونك هنا كاين 3 حالات، سوا يكون عندنا جسم ولا ان سيستيم ليبر حر، يعني ما فيش قوة معيقة وما فيش قوة معينة، يعني ما كاش امورتيسمون وما كاش ديكزيتاسيون. دونك ليبر نستعملو دي تي في ال سور في تيتا بوان، يعني المشتقة تاع ال هادي كنحسبو او سي موان او بي راح نصيبو واحد المعادلة هنا، هادي فيه هي مشتقة كيما دي بصح ماشي بارابور زعما بارابور تيتا بوان. دونك المشتقة تاع ال بارابور تيتا بوان اللي نصيبوها نشتقوها بارابور الزمن موان المشتقة تاع ال بارابور تيتا، دونك هادي تيتا دروك عاود موان المشتقة تاع ال بارابور تيتا ايتيغال زيرو. قلنا هادي نستعملوها كي يكون عندنا اون سيستيم ليبر ما فيش قوة معيقة وما فيش قوة معينة. دونك نمشيو للزوجة، هادي نستعملوها كي تكون عندنا زائد قوة معيقة، دونك افيك امورتيسمون كاين واحد القوة اللي تعقلنا الحركة، دونك نستعملو هاد المعادلة التفاضلية. عندك هادي نفسها برك نزيدو المشتقة تاع دي، وقلنا هاد دي هي هادي هي لينيرجي ديسباسيون
هي تاع القوة المعيقة. دونك دروك عندنا قوة معيقة، يعني راح نستخرجو او دي إيتيغال ان دومي بيتا اكس بوان او كاري. دونك نديروها هنا. دونك هاد دي هي او دي اللي سمناها قبيلات. دونك المشتقة تاع او دي بارابور تيتا بوان إيتيغال زيرو. دونك دروك نفوتو للمرحلة الثالثة، كيكون عندنا قوة معيقة زائد قوة معينة. يفوا يكونوا عندنا زوج تاع القوات، قوة معيقة وقوة معينة مع بعض في نفس السيستم. دونك نديرو هادي كيما راهي، دي مشتقة تاع بارابور الزمن تاع المشتقة دو ال بارابور تيتا بوان موان مشتقة تاع ال بارابور تيتا بلس المشتقة تاع دي بارابور تيتا بوان إيتيغال موان المشتقة تاع دبليو بارابور تيتا. دونك هاد دبليو هي واش؟ هي القوة المعينة. هو راه يعطيها لك، ولا ما عطاهالكش راه يعطيلك اف، راه يعطيلك اف. حنا نسحقو دبليو. دونك اف فوا دي، دونك نستعملو اف فوا دي باش نستعملو دبليو ونحطو هنا ونشتقوه بارابور تيتا. دونك هذه هي المعادلة ولا الطريقة تاع لاغرانج. دروك باقي لك لا سوليوشن جينيرال. ولا توجور يجي في الكاستيو التالي تاع التمرين يقول لك عطيني لا سوليوشن جينيرال تاع هاد السيستم. دونك عندك اكس جي اكس جينيرال إيتيغال اكس اس اس ام بلس اكس بي. دونك هادي اكس اس اس ام هي لا سوليوشن 150 ممبر. دونك بلس اكس بي، البي هي بارتيكولي. دونك باش نبداو نحسبو لازم نحسبو دلتا بريم اللي هي إيتيغال غاما او كاري موا اوميغا زيرو او كاري. هادو ملي نصيبوهم هنا نصيبوهم هنا، هاهي غاما وهادي اوميغا زيرو. دونك هنا نديرو دلتا بريم إيتيغال غاما او كاري موا اوميغا زيرو او كاري. دونك هنا باش نصيبو اكس اس ام تاع هادي كاين 3 حالات، سوا دلتا بريم كان بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا إيتيغال زيرو. دونك نصبنا هذا دلتا بريم بوزيتيف موجب. دونك نستعمل بهاد العلاقة اكس تي إيتيغال اكسبونونسيال موان غاما تي فوا ا فوا اكسبونونسيال اوميغا تي بلس بي اكسبونونسيال موان غاما تي. دونك نصبناها إيتيغال زيرو، نخدمو بهاد العلاقة اكس تي إيتيغال x moins oméga t fois a plus bt. La troisième chance اللي تكون دلتا بريم نيجاتيف، هذه هي اللي دايما نصيبوها دلتا بريم نيجاتيف. دونك نستعملو x t est égal c fois oméga c fois exponentielle moins gamma t fois cosinus oméga t moins phi. On a la troisième chance اللي تكون دلتا بريم نيجاتيف هي أكثر استعمالا من هادو. دونك صبنا هادي يبقى لنا هادي اكس بي اكس بي بارتيكولي. دونك عندك القانون تاع اكس بي إيتيغال ا فوا كوسينوس اوميغا تي بلس في. لا سوليوشن بيرمانون ولا بارتيكولي اكس بي بارتيكولي. دونك الأ القانون تاعها هو هذا. دونك ا إيتيغال اف زيرو سور ام على لا غاسين 4 فوا غاما او كاري فوا اوميغا او كاري بلس اوميغا او كاري موان اوميغا زيرو او كاري 2 او كاري. عندك هذه الأ، عندك الأوميغا هاي أوميغا يديك على غاسين دو أوميغا زيرو أو كاري موان غاما أو كاري. عندك الفي كيفاش تصيبها موان أرك طونجون دو غاما أوميغا سور أوميغا أو كاري موان دبليو زيرو أو كاري. دونك صبنا الأ وصبنا الأوميغا وصبنا الفي. دونك هادي إكس بي وهادو إكس أم. دونك لا سوليوشن جينيرال قلنا بلي اكس جي إيتيغالا اكس اس اس ام بلس اكس بي. دونك اللي صبناها وحدة من هادي بلس هادي، هادي هي لا سوليوشن جينيرال. دونك مازال باقي لك واحد القوانين لما يقولك حسب لي لو فاكتور كاليتي. دونك عندك كيو اسموها كيو إيتيغالا بي فوا طون سور تي. لما يقولك حسب لي لا كونستون دو طون ثابت الزمن طون إيتيغالا 1 سور غاما.
ولما يقول لك حسب لي لا ديكريمون لوغاريتميك. دونك ديكريمون لوغاريتميك اللي هي سيغما إتيغال غاما تي، غاما فوا تي دور إتيغال أوسي تي سور طون إتيغال أوسي تي سور كو الدور سور لو فاكتور دو كاليتي. دونك هاد ملخص تاع فيبراسيون. دونك غدوة ان شاء الله راح نديرو لا ريزيمي تاع ميكانيك تاع ميكانيك في الويد MDF. من موراها باذن الله راح نديرو لا ريزيمي تاع لا ميكانيك راسيونال. دوك من موراها ان شاء الله لا قدنا الوقت راح نبداو نحلو في ليكزارسيس تاع لي سيري ولا تاع ليكزامان اللي خاصها تمارين محلولين ولا ليكزامان تاع لاني باسي. راه كاين فواحد السيت راني حاط لكم لتحت اللي يبغي يحل تمارين عليهم، راه كاين السيت وفي ايضا لي سيري. بالنسبه لاصحاب الراتراباج الله يكون معكم، الله يوفقكم وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.